صباح الخير، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي هي وصفه تحضير فلون رويال. انا هنايا حاولت نقدمه بشكل عائلي، اذا بغيتوا تقدموه للضيوف مثلا وتقدروا تقدموه بشكل فردي، وبالنسبه للتزيين اي شيء عندكم في المنزل. ودابا غادي تتبعوا معايا الوصفه لانها جد سهله. بالنسبه للمكونات بسيطه كيف ما ذكرت، عندنا لتر من الحليب ولتر من الكريمه السائله وعلبه ديال الفلون رويال وجوج ساشي ديال الفلون العادي. غادي نضيفوا جميع المكونات، نخلطوا المكونات كلها مع بعضها مع التحريك المستمر. وحنايا كنخلطوا، خاصنا نردوا البال، نحاولوا ما نخليوش داك الحبيبات الرقيقه. ودابا حطيته فوق نار متوسطه حتى نحصلوا على القوام اللي بغينا حنايا. ملي كنشوفوا الخليط ديالنا بدا كيغلى غادي نحيدوه على النار. وهنايا غادي ندير صلصه الكراميل اللي كتكون عندي متواجده في علبه فلون رويال. غادي نخليوه حتى يبرد مزيان، عاد ندخلوه للثلاجه.
بالنسبه للتزيين يمكن لك تزيني برقائق اللوز او اي شيء عندكم. انا هنايا كنضيف رقائق اللوز ودانيت كراميل حيت كيزيد في المذاق ديالو. وهذا هو كان الشكل النهائي ديالو، وكتقدموه بالصحه والراحه. ودابا لقيتوني غادي نخرج انا والعائله ديالي، وقلت علاش لا نشارك معكم العشيه ديالي. وهنايا بغيت نجاوب بعض الاصدقاء والاحباب اللي كيقولوا لي بانهم ما كيتوصلوش بالفيديوهات ديالي. خاصكم ضروري تضغطوا على زر الاشتراك الاحمر واللايك وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بجميع الفيديوهات ديالي. هنايا اختاريت نمشي منار بارك. انا صراحه كنبغي نجي اي بلاصه يكون فيها العاب الوليدات باش حتى هما يلقاو الراحه ديالهم ويحسوا براسهم بانهم بدلوا شويه الجو. وهنايا كانت نهايه لا فيديو ديالي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وما تنساوش بالضغط على زر الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي.